أود اليوم في هذا المشهد الفيديو البسيط الجزء الأول إلقاء إطلالة خاطفة حول حالة سريرية خاصة. حالة رجل مسن مصاب بداء السكري ويعاني من كثرة التبول والسعال ليلا. رجل يبلغ من العمر 75 عام مصاب بداء السكري ويعاني من كثرة التبول ليلا والسعال أيضا في الليل. يعتبر هذا وضعا سريريا يستدعي اهتماما خاصا. هناك عدة أسباب محتملة لهذه الأعراض مجتمعة. بعض النقاط التي يجب أخذها بعين الاعتبار فيما يتعلق بالتبول الليلي: الحاجة المتكررة للتبول في الليل لدى شخص مسن. أولا، مصاب بالسكري. عدم انتظام مستوى السكر في الدم قد يؤدي عدم التحكم الجيد في مستوى السكر في الدم إلى إضرار البول السموزي، أي زيادة إنتاج البول بسبب زيادة نسبة الجلوكوز في الدم. تحاول الكلى التخلص من هذا الفائض من الجلوكوز عن طريق البول، مما يفسر كثرة التبول بما في ذلك في الليل. ثانيا، قصور القلب. يعتبر مرض السكري عامل خطر ورئيسي لأمراض القلب والأوعية الدموية وخاصة قصور القلب. في وضع الاستلقاء تسهل عودة الدم الوريد إلى القلب، مما قد يزيد من تدفق الدم الكلوي، بالتالي إنتاج البول. بالإضافة إلى ذلك قد يسبب قصور القلب احتباسا للسوائل في الجسم والتي تتحرك في الليل في وضع الاستلقاء. ثالثا، تضخم البروستاتا الحميد. عند كبار السن من الرجال يعتبر تضخم البروستاتا الحميد سببا شائعا لمشاكل المسالك البولية، بما في ذلك التبول الليلي. يؤدي ازدياد حجم البروستاتا إلى الضغط على الإحليل، وقد يسبب صعوبة في التبول ورغبة متكررة في التبول وعدم إفراغ المثانة بشكل كامل. رابعا، تناول الأدوية. بعض الأدوية وخاصة مدرات البول التي توصف غالبا لارتفاع ضغط الدم، وهو شائع عند مرضى السكري، قد تزيد من إنتاج البول وتسبب البول الليلي. من المهم مراجعة قائمة الأدوية مع الطبيب. إلى اللقاء في حلقة مقبلة. نتمنى أن يساعد فهم هذه الحالة السريرية، أن يساعد الطبيب على التشخيص. إلى اللقاء في حلقة مقبلة. تابعونا. تابعونا وإلى اللقاء في حلقة مقبلة لنلتقي في جو بهيج ومريح. إلى الملتقى.